شوفي، انا نعطيك رايي وانت ميزي et je généralise pas. L'Algérien ماشي ما يحبش ولا ماشي حنين، l'Algérien لا يعبر بالكلمات. L'Algérien لغة الحب تاع الجزائريين لغة الافعال. كاين، شوفي، شعوب عطالهم ربي ملكه الغزل والتغزل، لبنانيين، مشارقه، هذيك ربي يعاونهم مليح. بصح حنا même حنا les Algériens حنا نحبوهم، فهمتيني؟ يعجبك الحال، بصح والله غير من بعدك بشوية هكا تولي تحسيه ضعيف. L'Algérien يا اخي ما يهضروش، ما يعرفوش الحب والغرام. L'Algérien ينوض صباح ربي يقطع روحه على جالك وعلى جال ولادو. كي يكون فحل ينحيها من اللحم ويجيبها لك. L'Algérien راني يجيب لك هذاك الخاتم ولا ديك السنيسله ولا هذاك الصباط، وهو راه يتعب ويواسي ويخدم به بعرق جبينه بالحلال. هذاك هو الحب بالنسبة ليه. شوفي، المضاربه، الانسان اللي يتضارب العصبي والله ما تخافي منه، قلتها لكم. خافي من الساكت يا ودي. تتخلط بيناتكم وانت تكسري ويكسر وتتضاربوا، بعد يجي يجيب لك دجاجه يقول لك نوضي كولي في هذيك الدقيقة شبعي كرشك، parce que l'Algérien هكاك داير. ولا يقول لك امشي نديك تحوسي ولا نديك لداركم، ولا عرفي باللي هو جاي يطلب السماح بصح باش تشوفي باش فهمتيني؟ L'Algérien نهار اللي يصرى المشكل ويبدا يقول لك واحد جوج ثلاثة خير من هذاك الساكت اللي قلت لك بحبيبتي وتأبريني. وشوف، والله العظيم ما راني نقطع فيهم ولا بصح وما نشكر في تاوعنا برك، حبيت نعطي لك شغل دراسة سوسيولوجيه على طبيعة الرجل الجزائري. الرجل الجزائري هكذا داير، يعبر بالافعال في الشدائد. يا خا l'Algérien نهار اللي يكون دار غاز كاش خير منه ما كاش، ما كاش، ما كاش. حبكم نعلبوا الكلمات كي يكونوا الافعال ما كاش، نعلبوا الخروطو او الرومانسية كي تكون انت ماشي في حل معايا وما توقفش معايا وما نلقاك لا في مرضي لا في شتي، ما نلقاك لا قدام فاميلتي. البرية تاع اليوم حبيت نقول لك ما تخافيش من الانسان الهدار، خافي من الانسان الساكت. ومع ذلك سيداتي، بالك تسمحي في وقت الزعاف والعصبية انه يجرحك بالهضره ولا يخسر لك الهضرة ولا يعايرك. فهمنا؟ العصبية في حدود، نسمح لك تضارب، نسمح لك تعبر على الغضب ديالك، toujours في حدود الاحترام. انا نحترمك وانت تحترمني ونختار الكلمات اللي نقولوها لبعضنا. تفاهمنا؟ هذه هي البرية اللي حبيت نقولها لك، وربي يهدي سركم يا البنات. حوسوا على صلب الموضوع، حوسوا على الانسان اللي تعيشي معاه وتفرحي معاه كما يقول لك اللي يخلع ويمنع، كما قالوا ناس زمان. يعيط صح يتهلا، يدير مشاكل، يدير حاجة تشابين en même temps. الحياة ماشي الجنة هذه اللي رانا عايشين فيها. نكمل القضيان، voilà.